ها لا، ما كتير. رابع مرة تاخذ. حتى بالطريق هم مدري شغلات، وانا ما راح اخليها، احسن احب. اي، يبيعونه طبعا، يبيعونه هذه البضاعة مشتري. هاي البجع عندي. بجع على الاغلى، امين، الله اكبر، بجع. ليش هاي بشي؟ بجع، بيش البجع؟ امك من تطلع وياك للزيارة. مرة عندهم، مرة، اي مرة. ما تخليني تحكي عليه؟ اليوم طالعين، والله ما ادري شنو نسوي، القهوة البوقين يصير المهني. بس يصير لنا بس ويانا هناك، هذول القرايب يسوون. القرايب.